السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل كيكة كتير سهلة بالبيت، من دون فرن ومن دون بيض، من دون طحين، من دون زيت ومن دون زبدة. تخيلوا من دون كل هيدي المكونات نعمل هالكيكة الحلوة والسهلة، وعن جد طعمتها كتير لذيذة، كتير سهلة بالتحضير، ما بتاخد أي وقت معكم. يلا خلونا نبلش بالفيديو ونشوف المكونات. أول شي بنبدأ بتحضير خليط الكيك. بيلزم لنا 370 جرام من البسكوي، بيطلعوا 22 قطعة. هون عم بستخدم بسكوي شوفان، فيكن تستخدموا أي نوع متوفر عندكم بالبيت، بس أهم شي يكون نوع لذيذ وطيب. بدنا نطحنه بمحضرة الطعام بشكل كتير ناعم حتى ما يكون فيه أي قطع كبيرة. البسكوي هو المكون الرئيسي بالوصفة، فلازم يكون طعمه كتير طيب حتى يطلع معنا الكيك طيب. بدنا نضيف عليهم هلأ ملعقتين صغار من البيكنج باودر، نخلناهن على جنب. بعد ما نكون حطينا البسكوي بالوعاء بنضيف البيكنج باودر عليه ونخلطهم مع بعضهم منيح. وهلأ بدنا نضيف من كوب لكوب وربع من الحليب السائل، بس ما منضيفه دفعة واحدة، منضيفه بالتدريج، لأنه كل نوع بسكوي منكون عم نستخدمه بيتشرب سوائل أكتر من النوع التاني أو أقل. كرمال هيك كمية السوائل تختلف بين نوع والتاني، على النظر بدنا نوصل لهيدا القوام. مباشرة منصب الخليط بمقلاية ممسوحة منيح بالزبدة، منصبه كلياته حتى يعبي أكتر من نصف المقلاية، ما لازم يكون معبى كتير لفوق حتى ما يفور عنا لبرا بس ينتفخ. بدنا نحطه على نار كتير هادية تقريبا 15 دقيقة، أو بدنا نغطي عليه. إذا ما متوفر الغطا بتغطوا بأي صحن، وفيكن تحطوا قطعة الحديد يلي بتخفف النار تحت المقلاية إذا حسيتوا إنه النار شوي قوية عليه. بدنا نتركه حتى ينشف بالكامل من فوق. هون إسا ما نشف فمنرجع منغطي عليه. بهيدا الوقت حنعمل خليط كريمي أو كريمة تنحط على الكيك من فوق. بيلزم لنا علبة قشطة وزنها 170 جرام، منحطها بوعاء، منضيف عليها 3 ملاعق كبار من الحليب المكثف المحلى. فينا نضيفهم بالتدريج، منشوف كيف منوصل للقوام وللحلاوة يلي بدنا إياها. بدنا هيك القشطة شوي تترخى وتكون بتنمد معنا فوق الكيك بسهولة، وبنفس الوقت ما تكون كتير رخوة. وهلّا بعد مرور الوقت المطلوب صار الكيك ناشف من فوق، وبس نفوت عود الخشب فيه بيطلع عنا نظيف ومش سائل. منطفي النار عليه، حتى انتو فيكن تطفوا النار قبل بشوي وتتركوه مغطى، هو بيكمل استواء لحاله. حرطبه شوية بالحليب والسكر حتى ياخد رطوبة زيادة، هيدي اختيارية، فيكن تعملوها فيكن لأ. أول ما يدفى الكيك شوي منحط الخليط الكريمي يلي عملناه، شايفين كيف بينمت بسهولة، وعن جد طعمته كتير طيبة، بيعطينا هالطعمة القشطة يلي فيها حلاوة كتير، بيلبق للحلويات، بيخلص معنا بسرعة هيدا الخليط إذا ما عبالنا نخفق وما عبالنا نتعذب بالكريمة. من نفس نوع البسكوي اللي استخدمناه بالكيك حزين الوجه من فوق بهيدا الشكل حتى يعطي هيك لون حلو، وهيك صار جاهز للتقطيع. شايفين من جوا ما شاء الله ناجح معنا، وعن جد طعمته كتير طيبة. حتتفاجئوا انه من البسكوي هيك عملنا كيك دغري جاهز معنا من دون مكونات كتيرة ومن دون اي عذاب. جربوا هيدي الوصفة واعطوني رأيكم فيها، وإن شاء الله كتير حتعجبكم. وتذكروا إنه هيدي الوصفة سر نجاحها هو نوع البسكوي اللي عم تستخدمه، لازم النوع يكون طيب. يعني أنا علي لكم هيدي الشغلة، لأنه ما فينا نقول إنه الكيك حيطلع كتير ناجح وكتير لذيذ إذا نوع البسكوي ما له طعم، ساعتها الكيك حيطلع من دون طعم. كرمال هيك كل ما خليتوا النوع أطيب إن شاء الله بيطلع معكم الكيك ألذ. هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم، إن شاء الله يكون عجبكم. صحتين وهنا.